بروجرام لمعات حيل سب منستر قدات وزعين عوتنا الدبلوماسي إثيوبيا حدوش معرف كم زخفت منستر قدات وزعين دكتور جيديون تيموتيوس سافليت منستر قدات وزعين ناتلوت أمزلو زباون علم لخاون خونتات نمسقام دبلوماسيات أخول فلتاتن خلت نكلوم نمقبار تحسبوا زدالو بروجرام لمعات حيل سب اللاويز تقبلوا مدرخ تخايدوم البروجرام دبلوماسيات وانوز طلبو أخول فلتاتن خلت تعاطيهم هجرا وربحة كحلو نمقبار زعلم أيوم منستر قدات وزعين دكتور جيديون تيموتيوس أبتمرها قبلي كم استزاربوه اتتكال بزل على بركين مزمان زاخل ناي سلسته حامد حافشاوي فنوتا كارتا هنس اتتكال تناديفو نابس راح تأتي لهم أكال اتي فنوتا كارتا زخونو استفلاليو تقبارات الناتسالوتو كم زخونو بمقلاز بفلاي مزمان اتتكالن متشو كبابي سرح مفتارن تخرط توهيبوغو من ناتسارحة كم زخونة تزاريبهم عقمي سرح تنياتات اتتكال معباين وزيتاونت وسان كم زخونة زقلزوتهم منستر دبلوماسياتات أبوشت استحلالخا علم لخاو خونتات إثيوبيا ببقعات كوكلو خلاتهم في الطومن جنزابو من حازي كابزلون العلي كبرخ كم زقبار قاليصم البروجرام لمعات حيل سب تلواوات يزخونه علم لخاو خونتات بوليتيكان ايكونومين اب قمت تاتو كم زخونه ون حابيرم ይሄን ተቋም በ21ኛው ክፍለ ዘመን በጣም ተለዋዋጭ በጣም ውስብስብ በሆነው ጂኦፖለቲካዊ አውድ ውስጥ إذا تكال عم ببل عسران حدن كفل زمن أب تلاوات زخونة جيوبوليتيكا وخونتات وزيتا وخوينون نقصالي عسرا سلاسة أربع عمتات هاجرنان أهجرنان بجبون خجلجل أب تتكال وشت زلو خيلت فلتت جنزابة هذي كاب زلون العلي عم مقبار أزيو أدلاي بمخانو إذا تحسب بمقبار هنسات عقم برنامج تداري يوم أسفلاجي سلهونه إهنن تحسابي بمارك يا አቅም ግንባታው ፕሮግራም ተዘጋጅቷል ሚኒስቴር ዴኤታ ጉዳያት ወጻይ አምባሳደር ብርሃኑ ጸጋይ በወገኑም ልምዓት ሰብ ኃይሊ ክእለት ሰራሕተኛታት ትካል ፍልጠትን አፈጻጽማን መምሕያሽ ነቲ እዋን ዝጠልቦ ስርዓት ዲፕሎማሲ ምኽታል ዝሕግዝ ይውን ኢሎም ዛሬ በይፋ የምናስጀምረው የሰው ኃይል ልማት ፕሮግራም ሎም ንጅምረው ፕሮግራም ልምዓት ኃይል ሰብ ቤት ዕየና ኣብ ቀረባ እዋን ዕላውም ዝገብሮም ፖሊሲ ጉዳያት ወጻኢ ዝሰማማዕ ውሳኔ ስጉምቲ ገይርና እንሪኦ ይኸውን እዚ ለውጢ ፕሮግራም ኣብ ውሽጡ ሓሙሽተ ዋና ውጽኢታት ንክሳኽዕ ትጽቢት ዝግበረሉ እንትኾን እዞም ናይ ማእኸላይ ዘበን ስትራቴጂ ኃይል ሰብ ስልጠና ስርዓት ምልዋጥ ብመጽናዕቲ ኣብ ዝተፈላለዩ ጉድለታት ሓጸርቲ ስልጠናታት መሃብ ትካልና ፍሉይ ድሌት መሰረት ዝገበረ ፍሉይ ፕሮግራም ማስተርስ ቀሪጹ ይጅምር ዘበናው ደንቢ ስነ ምግባርን መምርሕን ምድላውዮም ማስጀመር አምስተኛ ዘመናዊ የስነ ምግባርን ደንብና መመሪያ ማዘጋጀት ናቸው أب إثيوبيا حلافي برنامج لمعات تكال حورات منجستات سامويل دو أبت أوان كم زبلوهم أب منستر قدات وزعي تكالاوي أسرار حن عقم حيل سبن متنخار أب زقبر زعري زحجاز يوني لهم Strengthening more fast institutional systems and human capacity. تكالو أسرار حام منستر قدات وزعن عقم حيل سبن متنخار إثيوبيا للمعات التوبة مقدمة قدات نكتعوتن أجندة بمعوال أنك تكالات فزقبر إنفستمنتيو برنامج لمعات حورات منجستات أبز عروشتي نحازا مخانو خرعات يسمعون نحنون حاجز تكنيكنا قبرنا نتنخون لمون ازي ازي ادلاي تلمي ابشتو نمعوات ادلاي حاجز نمقبار كمينستر محازت اكالاتن بقرات نت نمسرح قال نعطينا required to realize this very important plan